كيف لو قارنت جهاز ينطوي من سامسونج مع أقوى جهاز من شركة آبل؟ بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، ومقارنة ما بين جهازين كل واحد فيهم جاب ابتكار مختلف، وكل واحد جاب أقوى ما عند الشركة من أحد الزوايا. فهنا آبل حطت كل شيء عندها أقوى شيء، وهنا لو تكلمنا عن سامسونج جابوا الشاشة اللي تنطوي وكفاءات جدا كويسة. يوم اشتغلنا على المقارنة حسيت إني قاعد أراجع جهاز من سامسونج عمره 3 سنين مع جهاز من آبل، وبتحسوا هالإحساس خلال الأجزاء المختلفة حقة المقارنة، لأنه بالفعل هنا سامسونج ما جابوا آخر التقنيات اللي عندهم أبدا، هم جابوا أحدث تقنية من ناحية طي الشاشة. أما غير كذا الكاميرا اللي موجودة هنا ترجعنا للنوت، لا وش النوت، ترجعنا للS 8، ترجعنا لقدرات صار لها 2 3 على جوالات سامسونج. وهنا هذه أحدث وأقوى شيء من شركة آبل. فالمنافسة ما بين الجهازين فيها عدل من ناحية، وأيضا فيها تمييز من نواحي أخرى. المهم خلينا على طول أروح لأول نقطة في المقارنة، وهي التصميم والبناء. ولكن لحظة، وأذكركم بأن هذه المقارنة مبنية على الأرقام، فخلال ما أنا قاعد أمشي في المقارنة عليكم حاجتين تسووها: تكونوا مشتركين في القناة، وأيضا تبنوا المقارنة على احتياجاتكم. فالكفة يمكن ترجح عندي في جهة وانتم رجحت في الجهة الثانية، وهذا من حقكم، والأرقام هي الحاكمة ولغة الأرقام هي الأساس. تصميم الجالكسي زي فليب يعتبر الأول من نوعه من سامسونج، هاتف قابل للطي بأسلوب الصدفة. الجوال يجي بتصميم زجاجي مع إطار من الألمنيوم. الواجهة الأمامية أكثرها شاشة مع ثقب دائري في المنتصف يحتوي على الكاميرا الأمامية، والجهة الخلفية نلاحظ وجود شاشة إضافية وبجانبها الكاميرات الخلفية. تصميم الآيفون 11 برو ماكس هو نفس التصميم اللي تقدمه لنا آبل مع موديلات ال10 الإكس، ساندويتش زجاجي بواجهة بشاشة كاملة مع نتوء علوي يحتوي على مجموعة حساسات للتعرف على الوجه، إطار من الستينلس ستيل، ولأول مرة 3 كاميرات خلفية بتصميم مربع ومشابهة لتصميم كاميرات الميت 20 برو. برضو الآيفون يقاوم الماء والغبار بمعيار IP68، وهذه المقاومة مو موجودة في الجالكسي زي فليب، وبعدين بسولف عليها. الكفة ترجح عند مين؟ كالعادة التصميم ذوق شخصي، الهاتفين أنيقين جدا وتعتمد عليك. مثلا إذا أنت تفضل جوال ينطوي فعندك الزي فليب، وإذا أنت تفضل جوال بالأسلوب التقليدي فعندك الآيفون 11 برو ماكس. نقطة لكل جوال. إذا أنت مليت من الشاشات العادية اللي صار لها 10 سنوات على نفس المبدأ، شاشة تنطوي بتعطي لك بعد إضافي إيجابي، شيء مرة ما جربناه بشكل جدا كبير، مختلف عن تجربة الفولد. الزي فليب يعطيك تجربة رايقة، فورم فاكتور أصغر. فلو قارنا الشاشات هل هو عدل أو لا؟ هل عدل نقارن الشاشة بأكمل قدراتها مع شاشة هي الجيل الثاني من الشاشات اللي تنطوي، اللي المفروض أنه زجاج ولا ما هو زجاج، مواد معاصرة مع بعض مخلوطة مع بعض ما لي علاقة، المهم هي تنطوي. في عفطة، تشوفوا العفطة ولا لا؟ في عفطة كذا موجودة في الزاوية بس تنطوي، ما تروح مكان إلا ماسك الجوال تسوي كذا، جوال هذا اللي ينطوي معروف، هذا شيء معتاد. مقارنة الشاشات كيف؟ الشاشة الجالكسي زي فليب يجي بشاشتين، الأساسية 6.7 إنش من نوع الدايناميك أوميليد ومسماها إنفينيتي فليكس. الشاشة تشكل 82.5% من الواجهة، وتجي بدقة 2636 في 1080 بكثافة 425 بكسل في الإنش الواحد. تدعم تقنية HDR 10 بلس. وأيضا الشاشة الثانية تجي من الخلف وحجمها 1.1 إنش من نوع السوبر أموليد بدقة 300 في 112 بكثافة 303 بكسل للإنش. وهذه الشاشة تدعم اللمس وتعرض لك التنبيهات وتتيح لك الرد على المكالمات. برضو تمكنك من عرض تطبيق الكاميرا وأخذ السيلفيز من الكاميرا الخلفية. الآيفون 11 برو ماكس يجي بشاشة 6.5 إنش من نوع الأوليد ومسماها السوبر ريتنيا XDR، تشكل 83.7% تقريبا من الواجهة وبدقة 2688 في 1242 وكثافة 458 بكسل في الإنش. تدعم الدولبي فيجن والHDR 10، وبرضو تدعم الترو تون كولر، وتم استبدال 3D تاتش بتقنية الهيبتك تاتش المتوفرة سابقا على الآيفون 10R. الكفة ترجح عند مين؟
الشاشات كلهم ممتازين وبالأرقام متقاربين جدا. هناك فرق في الشاشة لمصلحة شاشة ال11 برو ماكس، لكن الجالكسي زي فليب واللي يجي بشاشتين واحدة قابلة للطي، إذن حيكون في نقطة لكل واحد من هذول الجهازين. لحظة كمان، مع احترام إنه الآيفون الشاشة هي تقليدية وإحنا متعودين عليها، يعني صلبة ما تخاف عليها من الضغط ولا من أظافرك، على عكس الشاشة اللي موجودة في الزي فليب. هذه الشاشة جديدة ينخاف عليها. النظام: الجالكسي زي فليب يجي بنظام الأندرويد 10 بواجهة الون يو آي 2.1 الغنية عن التعريف وتعتبر خفيفة وسهلة. برضو الواجهة تدعم النمط الليلي والمجلد الآمن والكيدز مود نمط الأطفال للمراقبة الأبوية، وتدعم أنماط تحسين الأداء والبطارية في الألعاب زي نمط الجيم بوستر. وبرضو الواجهة تتعلم على استخدامك لتحسين استهلاك البطارية. الايفون 11 برو ماكس يجي بنظام الاي او اس 13 مع تحديثاته، واللي قام بإضافة أهم ميزة اللي هي الثيم الليلي، النمط الليلي، وصول سريع للواي فاي وللبلوتوث، فكان في اختصارات رايقة مرة مع هذا النظام. والتحديث الأخير: إعادة تصميم لتطبيق الصور مع إضافة خصائص لتعديل الصور، إعادة تصميم أيضا للاب ستور وتطبيق الريمايندرز. طيب الكفة ترجع عند مين؟ كل الأنظمة لها مزاياها وخصائصها، ولكن لازم نتعمق فيها أكثر، لأنه كذا حنقدر نحدد النظام الأنسب لكل شخص فينا ونعرف الكفة ترجع عند مين. هنا لو أنا تكلمت عليهم كل واحد منهم يستاهل نقطة، فكل واحد من النظامين ناضج في كمية ممتازة من الحماية، وأيضا يمكننا من أشياء جدا كثيرة، فنقطة لكل واحد منهم. وهنا أذكركم أنه أنتوا تحطوا النقاط على الشيء اللي يناسبكم، فلو لقيتوا الاي او اس هو أنسب لكم بحكم جوالاتكم الحالية آيفون وما ودكم تغيره، إذا نقطة حتكون للآيفون. ولو العكس ومحبتكم للأندرويد أكثر في الاستخدام، إذا النقطة هنا حتروح للأندرويد. المعالج اللي موجود في الزي فليب ما هو بأقوى معالج موجود في السوق، ومن باب التذكير حتى لو جبت أقوى معالج موجود في السوق من سامسونج بلغة الأرقام، معالج ال 13A بايونيك بيتغلب عليه، ولكن يظل هو اعتمادا على التطبيقات وطريقة استخدامنا لهذه الأجهزة. فكل واحد من الأجهزة هذه بيتمم المكالمات بشكل طبيعي، كل واحد من الأجهزة هذه بيتمم لنا إرسال الرسائل بشكل طبيعي والواتساب بشكل طبيعي. هي ما بعد هذه الأنواع من الاستخدام اللي بتبني معك فرق مع المعالج. التطبيقات المتقدمة، الألعاب اللي تحتاج نهم في الذاكرة والمساحة والأداء، هنا الأمور تفرق، لأن كل واحد فيهم أنت تتكلم تقريبا 5000 ريال، ما حد حيستثمرها عشان أداء الألعاب بس، لازم يكون في أكثر من شيء. المهم لو تكلمنا على المعالج، الجالكسي زي فليب يجي بمعالج السناب دراجون 855 بلس 8 أنوية بدقة تصنيع 7 نانومتر، يقدم أداء ممتاز في الاستخدام اليومي وللألعاب وحتى في البطارية. الايفون 11 برو ماكس يجي بمعالج الاي 13 بايونيك ب7 نانومتر، ومعالجات الاي من ابل معروفة بقوتها وسلاستها، وكثير ما كانت تحتل الصدارة في اختبارات الاداء. يقال بان المعالج سبب في توفير اداء البطارية ايضا، وما ننسى ان قوة المعالج ساهمت في تقديم مزايا التصوير اللي شفناها مع الايفون 11 برو ماكس. في اختبار الجيك بنش 5 الجالكسي زد فليب عطانا 764 نقطة في النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة 2636 نقطة. الايفون كانت تجربة مختلفة، فعطانا في النواة الواحدة 1332 نقطة، في الأنوية المتعددة تقريبا 3477 نقطة. الكفة ترجع عند مين؟ المعالجين ممتازين ويقدمون كفاءة عالية في الأداء، لكن كالعادة بلغة الأرقام والاختبارات فمعالج الاي 13 بايونيك اللي موجود في الايفون هو اللي تقدم، مع احترام الأداء اللي موجود في نفس الزي فليب. وعلى فكرة ما أدري ليش كمان ما حطوا آخر معالج في الزي فليب، ولكن يظل خلنا ننتظر ونشوف النسخ الجاية. الدخول الآمن، الجالكسي زي فليب يقدم عدة طرق للحماية، وهي النمط، الرقم السري أو الرمز، صورة للوجه، وطبعا مستشعر البصمة المدمج في زر التشغيل، واللي يقدم كفاءة عالية من ناحية الاستجابة. الايفون 11 برو ماكس يقدم طريقتين للدخول، وهي الرقم السري أو الفيس آي دي اللي تحسن كثير في أدائه من المرة الأولى، ومعروف بقوة الحماية فيه أيضا. وأيضا هذه المرة الفيس آي دي أسرع بشوي وياخذ زيادة زوايا، لكن مو هذاك الفرق الكبير. الكفة ترجع عند مين؟ أكيد للجالكسي زي فليب، لأنه يقدم خيارات أكثر متنوعة في الحماية، مع كامل الاحترام والتقدير للايفون 11 برو ماكس اللي يقدم فيس آي دي بأمان جدا عالي وتقنية جدا عالية. فعن نفسي أنصح أكيد أنك تستخدم الفيس آي دي على ال 11 برو ماكس، ولكن ما تستخدم الكاميرا الأمامية على الزي فليب، لأنه ما في حساسات، ما في إلا كاميرا تعطيك أقوى شيء
كاميرا زي ما ذكرت لكم كأنها من قبل جيلين ثلاثة. هل الكاميرا القديمة تصمد أمام كاميرا الآيفون اللي عرفت بجودة ألوانها؟ هنا حياخذ نقطة ولا ما حياخذ نقطة؟ الكاميرات. الجالكسي زي فليب بيجي بكاميرتين خلفية بدقة 12 ميجا بكسل، عريضة جدا بزاوية 123 وعريضة بزاوية 78. الكاميرا الأمامية بدقة 10 ميجا بكسل، وتفاصيل ومواصفاتها معروضة أمامكم على الشاشة. الآيفون 11 برو ماكس يمتلك 3 كاميرات خلفية بدقة 12 ميجا بكسل، جاية في مربع وهي عريضة جدا ومقربة. الكاميرا الأمامية بدقة 12 ميجا بكسل، وتفاصيل ومواصفاتها معروضة أمامكم أيضا على الشاشة. في الصور الثابتة كل الجوالين يقدمون جودة ممتازة، ولكن الآيفون 11 برو ماكس حيقدم لكم بعد ديناميكي أفضل مع الألوان الطبيعية أكثر. كل ما كانت الألوان طبيعية أكثر كل ما كان أفضل لتعديل الصور. ننتقل للعدسة الواسعة الموجودة في الجهازين، ومثل معظم الهواتف في فرق واضح في ألوان وتباين الصور بين العدسة العادية والواسعة جدا في الجالكسي زي فليب، بعكس الآيفون اللي ممكن يكون أدق هاتف اليوم من هذه الناحية، وهي الحفاظ على الألوان والتباين بين العدستين الأساسية والواسعة جدا. هذا مو معناه أن الزي فليب سيء في العدسة الواسعة، لكن الآيفون أفضل. وعلى فكرة الزي فليب يقدم زاوية أوسع من الآيفون لأنها 123 درجة، وعلى كلام سامسونج هالزاوية تحاكي رؤية العين، زاوية رؤية العين نفسها. في التقريب الحقيقي في أفضلية بسيطة للآيفون، وفي التقريب الرقمي الجالكسي زي فليب يقرب حتى 8 مرات والآيفون حتى 10 مرات. في صور البورتري كلهم ممتازين، بس مثل ما قلنا من قبل أبل تعتمد في البورتري على العدسة المقربة، وهذا الشيء هو الأصح في عالم التصوير، والسبب أنه المقربة تعطي إحساس DSLR بسبب التقريب، أما الاعتماد على العدسة الواسعة يعطي إحساس فلتر إلى حد ما. في تحديد الحواف كلهم عندهم مشاكل. لو الجوالين كان فيهم عدسة TOF أو عدسة 3D حنتوقع هيكون الأداء أفضل. في تصوير الليلي كل الجوالين يقدمون أداء مرضي، لكن التفوق لصالح الآيفون لأن سحب الإضاءة فيه أفضل والتشويش قليل في الصور، بعكس الزد فليب اللي تشويش الصورة فيه عالي. الكاميرا الأمامية جيدة جدا في الاثنين، السيلفيات ممتازة، لكن الآيفون يتفوق من ناحية الألوان وتفاصيل البشرة. الزي فليب يجملك أكثر، وفي صور البورتري نشوف أنه عزل أفضل في الزي فليب لكن ألوان أفضل في الآيفون. في تصوير الفيديو بشكل عام معروف أنه الآيفون قوي جدا، الزي فليب يؤدي الغرض بدقة جيدة جدا لكن أقل مستوى من ناحية الألوان والتباين من الآيفون. ومن ناحية دقة الفيديو كلهم يصورون بدقة 4K و60 إطار في الثانية. في تصوير الفيديو الكاميرا الأمامية تقريبا الآيفون يتفوق من ناحية الألوان والثبات، وبرضه الآيفون يدعم ميزة التصوير البطيء للكاميرا الأمامية واللي اسمها سلو وسيلفي، بطيء وسيلفي صارت سلوفي. الكاميرات الأمامية على نفس الجهازين، عندكم الزي فليب وعندكم الآيفون 11 برو ماكس. تلاقوا تباين من ناحية الصورة، شوف الشمس والتعامل بالكاميرات الأمامية مع الشمس كيف حيكون. وأيضا شوف لما أجيب الممر هنا لاحظين شوفوا الألوان كيف طالعة على الفليب وكيف الألوان طالعة على نفس الآيفون. الألوان وأيضا خلينا نجي للزاوية ذي اللي فيها أشياء كثيرة وألوان وراي الصور. لاحظين الزاوية هذه كيف طالعة على نفس الجهازين. هذا كل واحد من الأجهزة ومع الأداء. خلينا نقلب كاميرا، وهذه هي الكاميرات الخلفية اللي موجودة على نفس الجوالين. وأتكلم على الزي فليب وأيضا أتكلم على الآيفون 11 برو ماكس. خلينا نجي للمكان اللي فيه نفس الإضاءة العالية أو الشمس، صح؟ هنا، وهذا نفس الوضع مع الشمس كيف يكون هنا مع التقنية. وأكيد عندكم الزوايا اللي تقدروا تصوروا فيها، الزاوية العريضة جدا والزاوية العادية، فهذه كلها موجودة في نفس الجهازين، ولكم الخيار من ناحية الجودة واللون والأنواع. حركات. الجالكسي زد فليب يدعم التصوير البطيء بدقة HD و960 إطار في الثانية. الآيفون 11 برو ماكس يدعم التصوير البطيء بدقة فل HD و240 إطار في الثانية. الكفة ترجع هندمين. الزي فليب أداؤه ممتاز جدا كهاتف، الهدف الأساسي منه ما هو بالتصوير وإنما الشاشة، وفي المقابل الآيفون معروف بجودة التصوير والنضج اللي وصل له في التصوير، فالنقطة هنا حتروح للآيفون وبكل جدارة. بلغة الأرقام بطارية الآيفون هي الأقوى، قدرة شحن الآيفون هي الأقوى، ولكن لو سامسونج اتخذت القرار وحطت هنا قدرة شحن 45 واط، كم كان يبي للجهاز عشان ينشحن؟ لو يعني لو حسبناها بالأرقام وكل شيء تقريبا هذا الجوال كان بينشحن شحنة كاملة خلال ساعة إلا، ولكن سامسونج اتخذت القرار بتعطيه 15 واط فقط عشان الأجيال الجاية
كمان تتحسن وكمان نشتري. المهم مقارنة بالبطاريات وبين الجهازين. البطارية: الجالكسي زي فليب يمتلك بطارية 3300 ملي أمبير، والجهاز يدعم الشحن السريع بقوة 15 واط، ويجي في الصندوق هذا الشاحن السريع، ويدعم الشحن اللاسلكي والشحن اللاسلكي العكسي، بحيث تقدر تشحن أي جهاز آخر يدعم هالشحن اللاسلكي من نفس الزي فليب. الآيفون 11 برو يجي ببطارية 3969 ملي أمبير، يدعم الشحن السريع بقوة 18 واط، ويجي في العلبة ويدعم الشحن اللاسلكي. طيب الكفة ترجع عند مين؟ أكيد عند الآيفون 11 برو ماكس، لأنه يمتلك أكبر سعة في البطارية، والشحن السريع اللي موجود في العلبة أقوى، يدعم إلى 18 واط. مع الاحترام والتقدير الجالكسي زي فليب اللي عطى شحن عكسي على صغر حجمه وقلة بطاريته، أو نقدر نقول حجم البطارية الصغير. الاتصال والتخزين: الجالكسي زي فليب يقدم مساحة تخزينية داخلية 256 جيجا بايت مع 8 جيجا بايت للذاكرة. أيضا يدعم شريحة سم واحدة مع شريحة إلكترونية مدمجة الإي سم، وما يدعم كرت ذاكرة خارجي. الآيفون 11 برو ماكس يجيب مساحة تخزينية يا 64 يا 256 يا 512 جيجا بايت مع 4 جيجا بايت للذاكرة للرام، وطبعا يدعم شريحة عادية وشريحة إيسم، ولا يدعم كرت ذاكرة خارجي. كل الجوالين يدعمون تقنية ال NFC وخدمات الدفع، فمثلا مع الجالكسي زي فليب تقدر تستخدم مدى باي، والآيفون 11 برو ماكس تقدر أيضا تستخدم خدمة الدفع أبل باي، مع التوضيح أنه NFC الآيفون مو متاح لباقي التطبيقات، فقط تطبيقات نوعية. برضو الجوالين يدعمون البلوتوث 5 والخدمات السحابية المختلفة، ودعم الأجهزة من حولهم بشكل متقارب إلى حد ما بسبب النضوج الكبير للنظامين. الكفة ترجع عند مين؟ في تنوع سعات التخزين الآيفون 11 برو ماكس، وفي الذاكرة العشوائية الجالكسي زي فليب هو اللي يتفوق، فنقدر نقول نقطة لكل واحد من الأجهزة. خصائص إضافية إنه ينطوي. أوكي يعني معليش، دائما أقول خصائص إضافية والمجموعة والإيكو سيستم والنظام الأساسي اللي موجود كامل مجموعة الأجهزة، بس يا أخي ينطوي. واضح انه مره عجبني مساله الانطواء في هذا الجهاز. يعني الفولد ما عجبني كثر ما عجبني انه جوال ينطوي بالطريقه هذه ويجينا المملكه بشكل رسمي. يعني معليش، موتورولا سبقوكم يا سامسونج ونزلوا الجهاز، بس ما جانا السوق هنا، وابدا ما في تاكيد للحين اذا بيجي ولا لا. كان في تاكيد وراح التاكيد. ما عندي الحين الا زي فليب. خصائص اضافيه: كل الجوالين يقدمون أنظمة تبريد تحافظ على مستوى الحرارة في الجهاز. كل الجهازين فيهم مساعد شخصي خاص، بحيث أنه سيري موجودة في الآيفون 11 برو ماكس وبيكسبي في الجالكسي زي فليب. كل الاثنين متأخرين بعقود عن جوجل، واللي تقدر تفعله على الجهازين بتحميل التطبيق الخاص. إذا كنت من مستخدمين منظومة أبل كالساعة وجهاز الماك وتطبيقات أبل وغيرها، فالآيفون يقدم لك توافق رهيب معهم بشكل سريع وسلس، وهذه تجربة مميزة وصلت فيها أبل لمستوى متقدم جدا. ولو شفنا سامسونج والزي فليب، أيضا سامسونج عندهم منظومة جيدة من البادز بلس الجديدة، وأيضا الساعات حقتهم الذكية اللي في منها مخصصة كساعة ذكية، وفي منها سوار رياضة، فأيضا في منظومة، ولكن ما هي بحجم المنظومة اللي موجودة عند أجهزة أبل، ولا هي المنظومة اللي توفر كل أجهزتها عندنا في المملكة، فبعض الأجهزة فقط اللي توفرت بشكل رسمي. الكفة ترجع عند مين؟ من اسمها هي خصائص إضافية، فيبغالنا نشوف هنا أنت إيش تحتاج. ومن نفسي أقول إنه كل واحد منهم المفروض يحصل على نقطة، ولكن التناغم في منظومة أبل مع خصائصها الإضافية خلت النقطة تروح لنفس الآيفون. الأسعار وخدمات ما بعد البيع: الجالكسي زي فليب سعره 4999 ريال، ويتوفر باللون الأسود ويتوفر باللون الموف، وفي لون ذهبي ولكن محدود وحصري وللحين ما ندري متى بيجي للمملكة. وأيضا في العلبة يجي عندكم شاحن سريع بقوة 15 واط، وسماعات الAKG، وصلة USB Type C عشان نقل المعلومات من جوالك القديم، وأيضا غلاف الحماية البلاستيكي الخاص واللي يجي كقطعتين على نفس الجهاز لأنه صدفة لا ننسى. وأيضا نتكلم على خدمات الضمان من سامسونج موجودة، وموجود فريق متخصص لمتابعة المشاكل. الآيفون 11 برو ماكس سعره 4799 ريال، ويتوفر باللون الذهبي والفضي والأسود واللون الجديد الأخضر منتصف الليل. يجي معاهم سماعات أبل السلكية وشاحن السريع بمقدار 18 واط، وكيبل للشحن الخاص اللي هو USB Type C إلى لايتنينج. برضه تقدر تضيف خدمات أبل كير عليه بمبلغ رمزي، فحيرتفع عليك السعر أكثر. ولكن لا ننسى أن الإكسسوارات حقت الآيفون متوفرة بشكل عام وكثيرة جدا. أيضا مراكز الصيانة الرسمية موجودة، وتقدر تتصل على خدمة العملاء حقت أبل ويقدروا يساندوك في كل شيء تحتاجه. النقطة تروح عند مين؟
من وجهة نظري الأسعار أصبحت مرتفعة في الهواتف، ودائما أحرص أني أحدد احتياجات الشخص قبل ما أحدد له أي جهاز أنسب له. فأنتوا امشوا على هالأمر وشوفوا أي الأشياء تحتاجوها من هالجوالين. يمكن بأسعار هالأجهزة اللي ذكرتها بالفيديو هذا تقدر تشتروا 3-4 جوالات بنفس القيمة. عموما أكيد الكفة ترجع عند الآيفون 11 برو ماكس لأنه يقدم سعر أقل، وغريبة لأول مرة تصير. المهم يقدم سعر أقل من الجالكسي زي فليب، وفي النهاية الجالكسي زي فليب أعطانا تقنيات ما هي موجودة إلى الآن ولا سمعنا أنها بتجي من شركة آبل. أول مرة عندنا يفوز الآيفون في مقارنة نصل فيها للسعر. في العادة السعر دائما الكفة الثانية هي اللي ترجح، هنا رجحت كفة الآيفون لأنه الزي فليب أغلى. وبرضه نتكلم على هالجهازين اللي موجودين بين يديني هذول 10,000 ريال تقريبا، 10,000 ريال على هالجهازين. يمديك ب10,000 ريال تدخل أي سوق تشتري لابتوب، تشتري جوال، وتشتري تابلت، وتشتري كتب، تشتري أشياء كثيرة، تشتري استيكرات. ما أدري ليش بتشتري استيكرات كثيرة، ولكن يمديك تشتري استيكرات كثيرة، ويمديك تشتري بطاقة ايتونز وتدفع فاتورة. 10,000 ريال هالجهازين. هذول هم أقوى الأجهزة من كل واحدة من الشركات. هنا فرد عضلات للشاشات اللي تنطوي. إلى الآن آيفون أبدا مع شركة أبل لم يتحدثوا عن هذه التقنية ولا جابوا سيرتها، وكلها تسريبات اللي احنا نتكلم عليها مع الجوالات اللي تنطوي. فعشان كذا كانت المقارنة بالنسبة لي لها حق. في جانب نتكلم عليه، في ابتكار إضافي جاء من هنا. فأنتوا الحين تخيلوا معي السيناريو الأساسي اللي كان موجود في بالي. لو هنا قاعد أقارن ما بين الآيفون 11 برو ماكس ضد النوت 10 بلس نسخة تنطوي، كيف كان الوضع حيكون؟ نعرف أنه في تقنيات أحيانا تتأخر وما تجي إلا متأخر، ولكن في تقنيات قاعدة تجي بين يدينا وهي المستقبل، بس إلى الحين إحنا ما عرفنا إنه هذه المستقبل اللي بعدين الغير حيتبناها. نهاية الفيديو كل فيديو من ناحيتنا الكفة رجحت عند الآيفون وكان هو الفايز في هذه المقارنة. الكفات عندكم يمكن تختلف من شخص إلى آخر، فالله يقويكم يا رب العالمين. ودحين لازم أقول لكم لازم تكونوا مشتركين في القناة. يعني ليش؟ يعني معليش مشتركين في القناة، عجبتكم المقارنة، انتم وصلتوا هنا، والحين يبي لي أقول لكم شيكوا على المقارنة الثانية اللي موجودة في القناة اللي جابت مشاهدات بشكل جدا كبير، اللي هي نوت 10 بلس ضد الآيفون 11 برو ماكس. هل هذول الاثنين بالفعل في بينهم منافسة ولا لا؟ ولو حطينا الشاشة بالمعادلة كيف كانت حتكون هذيك المقارنة؟ نهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن الله.